السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي على خير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، كتحققوا احلامكم، اهدافكم وكاع اللي كتمناو، ديما حاضرين مع وليداتكم، كتشوفوهم في طور التحسن ان شاء الله. واليوم جبت لكم هذا الفيديو خفيف ظريف، بغيت غير نطلع لكم هاد الطليله خفيفة ظريفة ونقول لكم فين وصلتوا مع وليداتكم، واش باقيين غاديين معاهم في الخدمة، واش غاديين كيتحسنوا، شنو هما التحسنات اللي داروا ولادكم في هاد les vacances. طمنونا بالنسبة للناس اللي دابا بداو ولا بداو الخدمة مع وليداتهم ولا la prise en charge مع وليداتهم من نهار بدينا la chaîne. قولوا لي التحسنات اللي داروا وليداتكم، شنو هما الحوايج اللي استفدتوا مني انا شخصيا، شنو هما اللي ما استفدتوش مني، شنو هما اللي لقيتوهم غلط، شنو هما اللي ما لقيتوهمش غلط، واش غاديين مزيان مع وليداتكم، واش وليداتكم غاديين لقدام ولا كيرجعوا اللور. يعني اعطيو واحد جرعة الامل للناس اللي يلاه بداو في هاد الشيء هذا ويلاه عرفوا بان وليداتهم توحديين وما عرفوش منين يبداو. داكشي علاش درت هاد la vidéo، نطلع لكم هاد الطليله خفيفة ظريفة ونقول لكم bonne rentrée pour vos enfants ان شاء الله، مسيره موفقة ان شاء الله، وعام جديد ان شاء الله يدخل عليهم بالصحة والهنا وكل ما هو زوين والطاقة الايجابيه. وخدموا مع وليداتكم وما تعولوش على l'école بوحدها، خدموا الخدمة الصحيحة surtout مع اطفال التوحد، كتجي في الدار في الدار في الدار. كذب عليكم الكذاب اللي يقول لكم راه شي حاجه، ولا كاينين اللي يلا غيبداو مع ال CMP، كاينين اللي يلاه اللي غيبداو مع la psychomotricienne، يلا اللي غيبداو l'orthophoniste. المهم اللي داروها هاد اصحاب ال domaine اللي داروها، حاولوا انكم تنتوما تعاونوهم. يعني الا خرج الدري من la séance كنبقى ناخذ واحد شوية د الوقيته كنسول السيدة ولا السيدة شنو خدمتو، comment ça s'est passé، نجي ناخذ بعدا واحد الفكرة شنو غندير، ندير واحد ال planning لولدي. المهم نبقى واحد ال programme النهار، نشوف شنو هما les difficultés ديالو، نقيدهم ونت concentrer عليهم ونزيد شوية بشوية ان شاء الله. يلا بغيت غير نطلع لكم فيديو خفيف ظريف، وان شاء الله يا ربي يا ربي الله يدخل عليكم هذا النهار بكل ما هو زوين، وان شاء الله تكونوا بطاقة ايجابية، والخدمة الخدمة الخدمه، وما تفقدوش الامل. والشعار ديالنا كما ديما: تفاءلوا خيرا تجدوه. وان شاء الله اي حاجة كتبعها ولا اي حاجة انت موراها راه اكيد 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 غتوصلي واحد النهار. هذا ما كان. يلا تهلاو في ريوسكم ونهاركم مبروك الا كتشوفوا هذا الفيديو بالنهار، الا كتشوفوه بالليل امسية سعيده. السلام عليكم. كنبوسكم بزاف وتهلاو في ريوسكم، وحتى لشي نهار اخر ان شاء الله. الا بغيتو نهضروا على شي موضوع حاولوا انكم تخليوه ليا في les commentaires، sinon راه عندي الانستغرام ديالي بالنسبة للناس اللي كيبغيو يتواصلوا، راه ديما كنقولها لكم التوحد 2021 نفس ال profil، واخا ما كنجاوبش فيه بزاف هاد les vacances هادو، ولكن c'est normal حيت كنت في les vacances وكنت في ما كنتش مساليه. mais دابا ان شاء الله نقدر تكون عندي شي وقيته ولا نخلي داك الوقيته اللي غنجاوبكم ان شاء الله. يلا تهلاو في ريوسكم وبالتوفيق ان شاء الله. السلام عليكم.